حس حس. ان شاء الله الله ماخذك، ان جعل الله ياخذك يا بعيد ابوك. الشر، يخرب بيتك من حالك، لزام الصمت. ليش عم تدعي علي؟ حرام. يلا انا وحس حس. حطت عينها على حسابي، البث علق. الله يخرب بيتك من حالك يا موكا، يبعث لك حمى الهي، استغنيتي عني من اول جولة مع حشحش. شو السالفة زين؟ ضيف ما في صالح. مبدأ. يا كل أخباركم؟ محتواها حلو. يا ولد. والله الحمد جعل لله. بس حظ علومك. ضايفني من account ي الاصلي، بس هذا لا. يا حسحس يعلق عندك، صوتك يقطع. والله اقول لك اذا بالامارات ماكو شبكه، وين اروح بعد؟ انت في الامارات عندنا؟ حي. ايوه جاي ضيف، لازم نضيفه انا وانت. احنا الاربعة بالامارات. انت ما حد سالت. بس عافية. الامارات عن الامارات بتفرق. شوفوا الامارات سالم احلى، شوفوا حس حس. ليش ما تقولين شوف الامارات هاي وشوف الامارات هاي؟ لعبان نفس. Guys، كبسوا وشيروا. علومك يا حسحس؟ حياتي، بدي التكبيس يوصل والله. لخلفك كان، الله يرضى عليك. دوم دوم يا رب دوم. مو تعالي من مكلكه، بس فهميني، اريد اكنك نفس الاوادم، نفس الناس. ما فهمت. عوين أنت- كان الواي فاي. ها. يا حسحس، انت شو مسوي الخدمة؟ شو مسوي الخدمة؟ هسه مكنك على الفندق، مكنك على الخط الاماراتي ماكو، على ما الفندق ماكو. ما هني الفكرة، لازم تسوي خدمة. شنو الخدمة؟ لا، مو شرط. لا، لان النت كيف والفنادق الواي كتره فاي بصراحة. بالفندق؟ كتره مع والله. نفسك. والله كتره. ادري مو جبت خط اي هذا 4G، 5G، 5G. زين، شو الخدمة؟ سوي LTE. 325 في خدمة النت. كم GB الخدمة دائم. عندك؟ دائم دائم، ما بيكون GB. هلا بطلوا. مفتوح. ايه مفتوح. مفتوح، زين كلمهم. انت اتصالات ولا دو؟ هاي ماكو هيك، ها كل شيء ما راح افتهم اليوم من ال guest ات. حسحس، انت اتصالات ولا دو؟ اتصالات. انت حسحس انت؟ بحس اتصالات. لا علينا. قبلوني ال double عندي وعند هذا المتهالك.